مش بالتفاصيل ليه؟ المعاكسات اللي على الهوا دي حاجة طبيعية، إنما مش طبيعي إن واحد زي حضرتك يبقى مهتم بيها. عندك حق، بس أنا مش هخبي عليكي. أنتي مش أي حد، فهماني طبعا. لا مش فاهماك، قصدك إيه؟ عرفتي إن رحيم خرج من السجن صح؟ آه. قبلك؟ لا، علاقتي برحيم اتقطعت من ساعة ما اتسجن. وبعدها اتخطبتي لشريكه صح؟ وحضرتك عايز إيه؟ الحقيقة عايز أقولك إن أنا في صفك، وأي حد ممكن يكلمك. واحد زي رحيم لو عارف إنك كنت مخطوبة لشريكه السابق ممكن يعمل أي رد فعل يكون فيه خطر على حياتك. عموما يا دكتورة داليا، ده الكارت بتاعي، لو حاجة حصلت زي كده بلغيني على طول. حاضر. عرفت هتعمل ايه بالظبط؟ عيب عليك يا سيد بيه، اسأل على خميس الونش وانت تعرف ايه وضعي وايه تمامي. سألت عليك طبعا، والا ما كنتش كلمتك وقعدت معايا. اوعى رحيم يفلت منك يا خميس. لو فلت منك هيخلص علينا كلنا واحد ورا التاني، واولهم انت يا خمس. جمد قلبك يا كبير وحط في بطنك بطيخه سيفي. رحيم ده بتاعي. امان. ادي فلوس الرجاله. والله لولا حساب الرجاله يا سيد بيه ما كنت خدتهم منك. اصيل. رحيم ده اصله حبيبي. يا سلام، كنت مستني اليوم ده من زمان عشان اوجب معاه وادوقه من اللي هو دوقهولي، واليوم اهو جه. دول حساب الرجاله، اما حساب انا بقى خليه بكره بعد عزا رحيم. اتكل على الله، طريقك اخضر. دوم يا سيد بيه. الله، انت قاعده ساكته ليه؟ ما انت بتقول كل اللي اتفقنا عليه. مش عوايدك يعني. واحد زي الونش ده لما يتفق مع راجل غير لما يتفق مع ست، عشان كده قاعده ساكته. لو الحق انت اتطلقت ليه؟ وهي الناس بتتطلق ليه يا سيد؟ غريبه يعني. انا قلت الواد الاخراني ده هيكمل معاك ويطول، فاستغربت. هو ال 12 ولا ال 13 يا امينه؟ بطلت اعد يا حبيبي، وبعدين ما تستغربش، اصل رجاله اليومين دول ما بقوش زي الاول. الله،